السلام عليكم، مرحبا بكم في محل بينكي كيت براقي. راح نهبلوكم، نخرج لكم اي وقت، وقت السحور، وقت الفطور، في النهار، في الليل، رانا سهرانين على جالكم. اطلعوا معانا، اطلع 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 اطلع. راح نزيد لكم offre troisième باش نبداو به، نوري لكم واش كاين جديد ثاني غدا ان شاء الله. باش نذكركم غدا ان شاء الله، سمحونا الله غالب، نفتحوا على الساعة 12، يعني ماشي على 10، على 12. علاش؟ لانه الله غالب رانا نتعبوا في الليل، رانا نسهروا، تدخلنا سلعه في الليل، الصباح ثاني باش نلقاو كش نسطاليوها، باش غدوه ان شاء الله كي تجوا تقدروا تلقاو الحانوت مسطالي. يعني اعذرونا اللي راهم يجوا من البعيد ويجوا على 10، ما كاش، رانا غالقين. على 12 ان شاء الله مرحبا بكم، راح تلقاو السلعة كامل مسطاليه. راح نوري لكم العرض troisième. درنا لكم عرض تاع البارح، veste tricot 2000 فرانك، درنا لكم veste سروال H&M 1000 فرانك. هذا بدا اليوم، غدا ان شاء الله quantité كاينه ما شاء الله. اطلع اطلع اطلع، مازال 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 الخير، اطلعوا معانا. بالنسبة غدوه ان شاء الله نذكروكم لاول ما يدخل معنا غدوه، كل اسبوع عندنا طنبوله تاع سوبر فان، يعني ما تنساوش انه كل خميس عندنا طنبوله، يعني احنا بكل احوالنا فرحينكم. بضاعة جديدة كاينه، عروض كاينه، طنبوله كاينه، باذن الله كامل تفرحوا. وعندنا ثاني طنبوله نتاع اللي درناها، هاوليك ال live اللي درناه، اللي مازال ما شاركش يقدر يبارطاجي maximum في ال live هذا، هاوليك تقدر تدخل فيه وتشارك فيه. عنده يومين من درناه، الفائز يفوز معنا ب 3000 دينار جزائري plus تاع top نتاع سوبر فان. نبداو العرض هذا ثاني، هذا غدا ان شاء الله تريكو، هذا وقته tricot manches في ال lycra، هاوليك فيه من 4 سنين حتى 14 سنة، بنات وولاد. هاوليك يتلبس دركا، يتلبس مع la robe، يتلبس من تحت، surtout مع la robe، parce que هذا tissu تاعو ما شاء الله lycra avec lycra، يعني هاوليك يرعد ما شاء الله. quantité كاينه، quantité كاينه بكمية كبيرة. هاوليك يبدا من 4 سنين، هذا السعر تاعو 55، حنا كنا نبيعو فيه 55، زدنا درنا له عرض، يعني تدي تريكو 55، زيد معاه fuseau، زيد معاه fuseau ثاني في l'original. هاوليك هذا pantalon cheville في ال lycra coton في ال lycra، تديه بالفراك. عاودوا نقول لكم هذا العرض، يعني راح تسنى تشرو غير بالصرف الاسبوع هذا، غير 1000 فراك و2000 فراك، راح ندوخوكم. نعاودوا نقولوا هذا العرض غدا ان شاء الله تريكو تاع 55 فيه حتى 12 سنة، تدي تريكو 55، تزيد معاه fuseau، هاوليك تخلصوا بالفراك. هذا العرض غدا ان شاء الله راح يبدا غدوه ان شاء الله حتى نفاذ الكمية، يعني ما شاء الله عندنا 3 عروض. نعاودوا لكم اللي ما شافش معنا واللي مازال ماهوش مآمن، نعاودوا نقول لكم العرض بعد ندخل لكم جديد. عندك veste 185، تزيد لها تريكو هكذا، هذاك التريكو يسقم، هذا السعر تاعو 80، العرض هذا درناه 185، زيد له تريكو خلص 2000 فراك، يسقام لك 187. plus حبيت تدي veste 185، زيد له سروال H&M فيه 3 couleurs، هاوليك تخلص الفراك، يعني السعر ولا اروع. انا نحب اللي في بشار ينوض روح، واش راك تستنى؟ عرض هذا ما تزيدش تلقاه. نعم قول لهم انه شريت سروال ب 2000 فراك وانت مرفوع راسك. وعندنا هذا troisième عرض، هذا غدا ان شاء الله 55، تلقاه دركا، تلقاه في الدخلة تاع l'école، يعني هذا الموديل وهذا style ما يموتش، حاجة ما شاء الله حتى 12 سنة. نعاود نقول لكم 55 fuseau تخلصوا ب 1000 فراك. C'est bon، نبداو في جديد. دخلتنا basket في l'original تلبس حتى ل 35، هاي لك خفيفة في l'original ما شاء الله، ماشي 200 وماشي 300، quantité كاينه. السعر تاعها 135، السعر تاعها 135. Les fans تاعنا الاوفياء ديروا لنا j'aime باش ال live ما ينقطعش. كاين ناس بزاف اللي ما يحبش انه الاسعار تاعنا هذه توصل ليكم، يعني ديروا لنا j'aime فضلا وليس امرا. Plus انه كل ما انت دير j'aime اللي ماهوش super fan راح تطلع super fan باش تدخل معنا الطنبوله. ثالثا دالوا الخير. الدال على الخير كفاعله. انت كي تبارطاجي ناس واحدة اخرى راهي تستفاد، لانه الناس بزاف راهي تعاني من الاسعار. الاسعار تاعنا لله الحمد في متناول الجميع. حنا عكس التيار، كل ما يوصل قريب العيد كل يوم راح نديروا لكم عروض هبال. يعني العروض هذه اللي راح نديروا فيكم 1000 راك، وهذا حنا نرجعوكم ان شاء الله للسبعينات. راح تعيش معنا السبعينات، تقضي ب1000 راك، تقضي بسروال. لو كان واحد اخر تحكيها له ما يامنكش. صح كي تجي للحانوت ونعطيك bon مكتوب فيه veste 185 والسروال ب 2000 فراك، ثم اللي تامن. يعني انت معنا راح تعيش معنا في السبعينات باذن الله. نبدا، واش كاين جديد؟ دخلنا تريكو في ال col تاع عيد، tissu تاعو top، الالوان، les modèles، les motifs، كاين بزاف فيه. حنا نوريك بعض واش كاين فيه. سمحونا، الله غالب، مازلنا حد الان خدامين. غدوه ان شاء الله تلقاوه كامل مسطالي. هاو باين يعني يرعد. هاوليك اكثر من flan تاع 10 ل10. هاوليك السعر تاعو 90. les motifs كاينين فيه. ال tissu تاعو coton 100% بلا ما نقول لكم. فيه حتى ل 16 سنه، فيه من 8 سنين حتى ل 16 سنه. هذا بالنسبه، وفيه بزاف les motifs، غدا ان شاء الله تلقاوه مسطالي. عندنا ثاني الموديل هذا، تيشيرت فيه ثاني les motifs وفيه الالوان، اللون تاعو كامل شابين، coton 100%. فضلا وليس امرا، partagez ال live، خلي يطلع عدد المشاهده، ماك خاسر والو. هاوليك نهبلوكم، هامليك قلنا لكم حانوت صغير وبركته كبيره. 16 سنه، حتى ل 16 سنه، السعر تاعو 69. مازال فيه les modèles، الله غالب ماناش قادرين كاع نورو لكم. حنا راح نعطيكم نبدا، لانه اكيد راكم تنتظروا دائما كل دقيقة ال live تاعنا باش تعرفوا واش دخل جديد. دخلنا سروال في ال combat تاع من عام 4 سنين، سروال combat، la finition، الخدمة تاعو ما شاء الله. هذا الموديل الاول، ال motif تاعو. هذا الموديل الثاني، تبع معايا مليح، هاو كيف عامل، من عام حتى 4 سنين، السعر تاعو 140. هاوليك ماشي 250. هاوليك قلنا لكم كل يوم كاين جديد، كل يوم كاين جديد، لكن لازم ما تضيعش ال live. تضيع ال live راح تضيع لك صفقه. كاين ناس بزاف ممكن ما يشوفش ال live ومن بعد كي يجي يقول لك ما كاش، ما شفتش. لازم تتبعنا باش تلقى واش كاين. المحل تاعنا، اللي يسقسي عن المحل تاعنا، رانا دايرين localisation في اول الصفحه، تلقى localisation، تلقى فيديو تفصيلي يعني، ولا اتصل بينا. موجودين في براقي، يعني المكان سهل، دخله تاع براقي، فندق الفرسان، ال rond-point الكبيره، تكمل قباله راح تدخل الدخلة الجديدة تاع براقي، dévier على gauche تاعك، زيد شوية تلقانا حنا الاولين، بينكي كيتس. دخلتنا هذه تاع عيد ما شاء الله، هاي اللي كيف عامله، tissu تاعها top، فيها حتى 16 سنة normalement. هاي ليك هذا اللون الاول، اثنين، هاي كيف عامل، coton داخل coton، tissu تاعها ثاني ما شاء الله. كي تجي هنا تمسها بيديك تعرف. انا ما tissu، بالنسبة لل tissu والسعر كونك مهني. السعر تاعها 140. سروال تماريها باش حديد، يعني هذه 140 زيد لها سروال 100، 240، ensemble تاع 16 سنة وانت فريتها. هام ليك هذو تلقاوهم مسطالين 140. هام ليك الالوان تاعهم. هذه بالنسبة للشيميز. دخلتنا ال baskets تاع bébé، هذو اللي خلصونا زادوا دخلوا. ها ليك في l'original، السعر تاعها 65. هذا الموديل الاول، الموديل الثاني بال scratch تاع بنات، الموديل الثالث، هذو كامل 65. موديل الرابع، الموديل الخامس. هذه خلاص تعاود دخلت، اللي كان يحوسوا عليها، فيها من 19 ل 22، السعر تاعها 65، السعر تاعها 65. دخلوا لنا salopette في ال chemise، salopette في ال chemise، tissu تاعو بزاف هايل ب les poches تاعو، شيميز تاعو ثاني هايله. هاوليك تاع عيد ما شاء الله، زيد لها صباط وانت راك عيت. هذا الموديل الاول، الالوان تاعو كامل باهيين. هاملك السعر تاعو 135. هاملك 135، 105، خير كيما حبيت. كاين هكذا في القماش وكاين في الجين. هامليك هذو ب les chemises وكاين اللي بال t-shirt، salopette بال t-shirt تاعو 135، كامل سعر واحد. هامليك هذو تلقاوهم هنا مسطالين. هذا زاد دخل منه، هذا الاول خلاص وعاود زاد دخل منه 3 pièces. هذا ensemble واقف، يعني ensemble يقول لك هاو السروال تاعو باين ما شاء الله. السعر تاعو 250، السعر تاعو 250. هذا زاد دخل منه. قلنا لكم، نعاود نقول لكم، غدوه ان شاء الله راح نفتح على الساعة 12. الله غالب لانه. باش نستاليو الحانوت، ربي يقدرنا ان شاء الله، لانه باش تجو وتلقاو الحانوت مستالي ان شاء الله ربي يقدرنا. تريكو ثاني تاع بنات، هاوليك تريكو تاع بنات، هاوليك في اشكال والوان، دخلوا بزاف les modèles. هاوليك السعر تاعو 75، tissu تاعو ما شاء الله، هاوليك باين tissu تاعو ما شاء الله. لكن نتوما واش فاش تعاونونا؟ تعاونونا انه تبارطاجي هذا ال live maximum باش الناس تستفاد من الاسعار. قلنا لكم الناس بزاف كيما انت وصلك ال live تاعنا عن طريق ال partage، انت ثاني كي تبارطاجي الناس واحد اخرين راح يستفادوا. عندنا حتى ل 16 سنه، هاوليك مازال ما فتحناهمش. المهم هام les modèles اللي فيهم كامل شابين، هذا السعر تاعو 90. هام ليك les modèles تاعو غادا كامل تلقاوهم مصطالين، les motifs بزاف فيهم، الالوان كامل شابين، فيهم حتى ل 16 سنه، فيهم ال blanc ثاني تماريه بالسروال كيما حبيت. عندنا السروال تاعو في la toile، السعر تاعو 100. هاوليك عندنا كمية كبيرة منه، يعني سعر ما شاء الله. هذا بالنسبة للتريكو. دخلنا ثاني سروال تاع combat حتى ل 12 سنه، تاع اولاد وتاع بنات. هامليك فيهم بالك واحد 15 موديل، نوريكم les modèles اللي دخلوا تاع اولاد وتاع بنات. السعر تاعهم 159، مازال ما صطاليناهمش، قلنا لكم غدا ان شاء الله راح تلقاوهم كامل مصطالين. كاين موديل ثاني تاع boyfriend تاع بنات 12 سنه، اللي كان يحوس على 12 سنة دخل. هاوليك السعر تاعو 159، كامل سعر واحد 159، 159. فيهم الالوان، كاين في ال gris كاين في ال bleu، هذا تاع الاولاد مازال ما قسمناهمش، كاين بنات وكاين ولاد. هاملك في ال combat غدوه ان شاء الله تلقاهم كامل مصطالين. les fans تاعنا الاعزاء قولوا لكم ليلة طيبه، صحة سحوركم. غدا ان شاء الله تجو تلقاو المحل على الساعة 12 باذن الله نفتح. نقول لكم مرحبا بكم في محل بينكي كيتس بالراقي. هذه ثاني دخلت السعر تاعها 75 بال scratch، هذه في l'original بزاف شابه، هاي ليك. وغدا ان شاء الله كاين les modèles مازال ما لحقناش باش نصوروهم باذن الله. انتظرونا ب live غدا ان شاء الله في المساء. نقول لكم غدا ان شاء الله ما تستناش، نوض وارواح، surtout مع العروض هذو مازالوا منهم. قولوا لكم مرحبا بكم، ليلة طيبة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.